بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني فيه من المتوكلين عليك واجعلني فيه من الفائزين لديك واجعلني فيه من المقربين إليك بإحسانك يا غايات الطالبين. يا الله يا ولي الحسنات يا رحمن، يا الله يا قاضي الحاجات يا رحمن، يا الله يا راحم العبرات يا رحمن، يا الله يا منزل البركات يا رحمن، يا الله يا مكيل الأسرات يا رحمن، يا الله يا سميع الأصوات يا رحمن، يا الله يا رفيع الدرجات يا رحمن، يا الله يا مجيب الدعوة يا رحمن. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبات ولا ولدا ولم يكن الله كفوا أحد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بليغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدير. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. قل هو الله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا الله هو الأول والآخر والظاهر والباطن،
حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادات هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك